من نهار بديت نشفى وزكاه الفطر يمدوها دراهم، ما فهمتش طعامه منين جابوها. خرج الفايسبوك ولاو كامل يفتيو. قبل الفايسبوك كان واحد ما هو سامع بها وكنا كامل نمدوها دراهم. شعب جاهل صح. جات الانترنت تبعوها وخالفوا واش قالوا ناس بكري اللي يفهموا في كلش. شوف اسيدي، الانترنت ولا الجهل، انتم اللي حابسين، ما كانتش تلحقكم المعلومة الصحيحه. المعلومة الصحيحة كانت تلحقنا من عند جدودنا. انت وجماعتك اللي جبتوا لنا دين جديد. الناس وصلت للقمر وانتم مازلتوا حايرين في زكاة الفطر. كلش باين، غير انتم تزيدوا عليها. هذا ما خصها، راه جا Mister Perfect. نقول لكم حاجه، هيا نروحوا نسقسيو الامام. صليت نهار وليت تعرف الامام. علمناهم الصلاح، سبقونا للجامع. عاود واش راك تقول؟ ما تحشمش، قاعد غير تعس في اللي راح للجامع واللي ما راحش. يا ودي نعلو الشيطان، رمضان رمضان. البرمة عنده الحق، هيا نسقسيو الامام. إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها. إلا صلاتي. يا الشيخ، زكاة الفطر دراهم ولا طعام؟ هي في الأصل طعام، بصح كاين اللي فتى وقال دراهم. انتم تبعوا وش يساعدكم وسكتوا علينا.